هذا محمد الصنايعي اللحام. وهذا ان شاء الله يا محمد احنا عندنا مشروع في البحر اللي يربط بين السعوديه وبين مصر. ماشي. احنا عايزين نبلطه وعايزين نسوي فيه سياج حديدي. خلاص. وانت اللي تمسك ان شاء الله اللحام فيه اللي تلحمه. بأمر الله. ماشي. شوف انت عايز اللي انت عايزه. عنينا ليك. تسلم والله يا محمد تسلم. عنينا يا باشا. عن البحر يمكن طوله 700 800 كيلو. ماشش. يعني تسوي كل ان شاء الله سياج حديد. وتفرش حديد سياخ وبعد كده تحط عليه الصاج ويتلحم. ايوه عشان يبقى جامد. لو حط على العربيات حط على اي حاجه يبقى. لا عليهم هم بقى الغطس دول من عندهم هم. اكيد مش الشركه من عندهم. غطس واكسجين. لا هذه علينا احنا ما. الكلام ده هم من عندهم. انما الشغل ده نطلعه لك. يعني ان شاء الله البحر الاحمر كله راح يخلص ان شاء الله. يعني تبلطه وتسوي له سياج حديد كامل وتلحمه ان شاء الله. ايوه هيبقى زي كوبري. زي الكوبري. زي الكوبري بالظبط يا باشا. ان شاء الله باذن الله. قصه زي قصه. وانت معلم يا محمد. الله يخليك يا باشا. الله يبارك. وانت لو ما انت معلم في الشغله هذه ما كلمتك. الله يخليك يا باشا. لا احنا برضه عايزين يعني نشرف برضه نشرفك ابو عايد. الله يكرمك ان شاء الله. ربنا يكرمك. يعني الناس اللي هي اخواتنا الكبار يعني. ربنا يكرمك ان شاء الله وما يحرمنا وشوف انت يعني نعمل الجواز ده امتى ونعمل عقد السفر ده كده نخلص جيشي. بس يعني تسوي لا لوحدك ولا تجيب له صنايعي ثاني؟ الشغله هذه تكفي انت لوحدك تكفي ولا لا ممكن بقى لو مش شرط لازم تجيب معاه بتاع 2 كمان ولا واحد. تجيب واحد او اثنين بس. اجيب معايا واحد او 2. 700 كيلو. ايوه يعني 7000 متر. ايوه يا اسطى انا عارف فاهم شو يعني او ان شاء الله او لو نعطيك شهر زياده يمكن انت لوحدك تكفي صح؟ لو قعدت شهر زياده لوحدي انا اقعد ممكن مثلا تاخد مثلا 2 صناعيه يعني تسوي البحر الاحمر كله ان شاء الله. البحر الاحمر كله راح تسوي ان شاء الله حديد وتسوي جسر وهذا وتلحمه وتخلصه. خلاص ماشي ان شاء الله. الله يوفقك ان شاء الله.